يا أيها المنتخبات العربية، فهموني علاش كل ماتش راكم تجيبوا فيه 1-1؟ علاه كل ماتش 1-1، 1-1، 1-1، 1-1، كامل les matchs 1-0، 1-1، عفوا 1-1؟ بزاف. كرانا حابين نشوفو 2-1، 3-1، 3-2، 4-3، 4-2، منا 0، معليش 2-0، راهي بزاف، والله رانا بزاف. بس غدا باذن الله، ان شاء الله الجزائر تربح الارجنتين 2-0، متاكد من ان شاء الله، ان شاء الله، يعني ان شاء الله الجزائر تربح الارجنتين 2-0 باذن الله. ومسجل اهداف حاج موسى وابراهيم مازا. انا على بالي ان شاء الله ترى. المهم، تعادل جديد مع منتخب الاوروغواي. ما قال كان الاوروغواي يستحقون الفوز، الصراحه كانوا يستحقون الفوز parce que داروا كلش، حسيت قعدوا غير يديفوندو من اللور. هذا ما كان. لو كان ما عندكمش هذاك، وش اسمه، ال gardien هذاك، وش نقول لكم، الله غالب، لو كان ما كانش عندكم رقم كيتو 3 ولا 4. المهم، هذه هي مباراة، انتهت مباراة المنتخب الجزائري، المنتخب السعودي ضد المنتخب الأوروغواني 1-1. وما تنساوش j'aime، abonner، سلام.